بعد الصلاة والسلام على رسول الله. سلام البنات، فتحنا هذه القناة اللي هي قناة أم سند أيوب للحلويات التقليدية والعصرية، راح تكون إن شاء الله بمثابة مرجع surtout للبنات هذوك المبتدئات. راح تكون فيها إن شاء الله كل يوم des recettes جديدة اقتصادية وسريعة للخدامات، للناس اللي ما عندهاش وقت. احنا رانا في وقت السرعة درك، surtout راهو جانا سيدنا رمضان ان شاء الله، ربي يجعلنا من صيامه وقيامه ان شاء الله يا ربي. ربي ديروا لي j'aime و abonnez وفعلوا الجرس به ان شاء الله دايما يخرج لكم جديد. مرحبا بكل روح طيبة راح تكون معنا في هذه القناة، راح نستفاد منكم وتستفادوا مني، واللي نعرفوا ما نبخلوش على خوياتي. مرحبا بكم.